in the sky, gazing far. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال النطق، نتعلموا كيفاش ننطقوا الكلمات بالفرنسية أو الأحرف. D'accord. Donc bonjour et bienvenue. Aujourd'hui on commence. عندنا 26 حرف في الفرنسية ولا 26 لتر، تنقسم إلى قسمين: 20 consonnes, 20 consonnes et 6 voyelles. D'accord. تنقسم إلى قسمين: consonnes et voyelles. غادي نشوفوا كل واحدة على حدة. بالنسبة للكونسون بالترجمة هي الحروف الصامتة. الحروف الصامتة وهي A B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X et Z. D'accord. On passe. بالنسبه لي فوايل اللي هما الحروف المتحركه. الا بغينا نقربوا بالعربيه شنو هما لي فوايل، بحال الشكل، بحال الضمه والفتحه والكسره. يعني الا ما كانوش هادو ما يمكنش نشكلوا الحروف، ما يمكنش نعرفوا الشكل ديال الحروف اللي هما او اي او يو ايغريك. بالنسبه للنطق ديالهم او بحال كنجمعوا الفم ديالنا او، كنقولوا او. كرروا معي: او اي اي اي، بحال كنديروا بحال الابتسامه اي. او بحال كنجمعوا الفم ديالنا، كنديروا بحال دائره، فم على شكل دائره على شكل او، كنقولوا او. خاي كنقولوا او او او، كنهبطوا شويه الفك لتحت او. ابخي ايغريك ايغريك، هاد ايغريك كتنطق في وسط الكلمه بطريقتين مختلفتين، سواء كتنطق اي بحال اي، سواء كتنطق ي بحال ياغورت ياغورت. داكوغ. الوغ اون باس. دونك هنا غنعرفوا الدور ديال لي فوايل. وي الدور ديال لي فوايل هنا كتلاحظوا كلمه تقريبا قريبه في النطق، ولكن المعنى تيختلف ولي فوايل كيختلفوا لذلك كيختلف حتى المعنى. بحال المثال الاول عندنا فو، والمعنى الثاني عندنا فو، والمعنى الثالث عندنا ف. يعني انتبهوا جيدا لطريقه النطق. الا كنتو كتنطقوا بطريقه غلط، الاخر يقدر الشخص الاخر غيفهمكم غلط. يعني ود ما تقول فو كتقول فو، هو غيفهم فو ما غيفهمش فو. دونك فو فو ف. فو كتعني خطأ، فو كتعني أحمق، ف كتعني نار. داكوغ. نستمر. نشوفوا النطق ديال حرفين، وحده كونسون وحده فوايل. كيفاش كتأثر الفوايل على النطق ديال الكونسون؟ عندنا لا لتر بي و لا لتر سي هي رقم 5. عندنا 1 2 3 4 عندنا فيهم لا لتر بي. دونك بي الا زدنا عليها ا كتعطينا با با با. ثانيا بي الا زدنا عليها او كتعطي بو بو بو. لاحظتوا الاختلاف ما بين 1 و 2؟ 1 با، ثاني بو با بو. ثالث بي مع اي كتعطي بي، مع او كتعطي ب ب، مع إيغريك كتعطي سي
دونك سي مع إيكغيك المثال رقم 5 كيعطينا سي. دونك مثال على الرقم 1 اللي هو بانان. بانان. المثال الثاني قلنا المثال بول. بول. رقم 3 بيسيكليت. بيسيكليت. رقم 4 بوغ وهي الزبدة. بوغ. بيسيكليت. بيسيكليت في وسط الكلمة. نمر إذن عندنا فاش كيكونوا عندنا جوج ديال لي فويل أ معها أو، فاش كيكونوا متتابعين أ و أو كتكتب هكذا أ أو ولكن تنطق أو. دونك أ مع أو تنطق أو. مثال على ذلك لاحظوا باللون الأحمر أ مع أو سوف أنطقها أو. augmentation. augmentation. augmentation تعني زيادة. عندنا واحد المثال آخر ديال أ معها أو مع إكس، ما كنطقوش إكس، كنطقوها كذلك أو، ولكن إذا كانت هاد أ أو إكس في آخر الكلمة لا تنطق الإكس وتنطق أو. مثال ترافو. ترافو تعني أعمال. حاولوا أن تعملوا بعض التمارين أمام مرآة، يعني تحاول تكرر النطق أمام المرآة، وخصوصا أ إي أو أو هادو الحروف المتحركة أو لي فويال كيتسموا. حاولوا تكرروهم قدام مرآة باش كتعرفوا الحركات ديال الفم وكتحاولوا تضبطوهم، كل وحده كتعطيوها حقها، كل وحده كتنطقوها بالطريقه الصحيحه. جيد. دونك او معها او كتنطق او. عندنا او وعندنا او، دونك كاين فرق ما بين او و او. مثال اوبليي، ماشي اوبليي مي اوبليي. اوبليي يعني ناسية. او معها ان كتنطق اون، اللي هو المثال الثاني نقول اون. نغلق فمنا قليلا ونقول اون. مثال اونكل. اونكل هو العم. دونك المثال الأخير عندنا او معها ام تنطق اون كذلك مثلها مثل المثال الثاني بجوج كيتنطقوا اون. المثال هو امبغ. امبغ. امتى كنستعملوا ام امام او او امتى كنستعملوا ان؟ دائما نستعمل ان باستثناء فاش كتكون عندنا ابخي ديك الان كتكون عندنا سواء الحرف بي او الحرف بي او الحرف ام. بحال هذا المثال اللي عندنا امبغ اللي هو المثال الثالث، عندنا او معها ام معها بي. الا كانت بي ما كنديروش ان، كنديرو ام. فهمتوا؟ دونك امبغ الا كانت كذلك بي كنديرو ام، كنديروش ان. الا كانت ام كنديرو ام. كيولوا عندنا جوج ديال لي زام امبغ وهو الظل. جيد جدا. اذا عندنا لا لتر او قدامها لا لتر اي. او مع اي كتنطق وي.
مثال كويزين، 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 وهي مطبخ. المثال الثاني فخوي، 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 مثال أو تعني فاكهة. جيد جدا. نمر معها ان، ان تنطق كذلك ان، ان، معها ام. المثال الثاني تنطق كذلك ان، عندهم نفس النطق، ولكن تختلف على ان اللي فيها او مع ان. او مع ان بحال كنسدو فمنا شويه كنديرو ان، وهذه كنقولوا ان بحال شويه كنفتحوا الفم ديالنا. في المثال على ان عندنا مثال ancien، ancien ماشي ancien. ancien كتكون فيها او، هذه كنقولوا ancien هي قديم. والمثال التالي ambiance، ambiance، ambiance تعني الحماس. هنا وضعنا ام ما وضعناش ان امام الأ، لان عندنا الحرف بي. كيف ما قلت لكم فين ما كيكون عندنا بي ولا بي ولا ام كنوضعوا ام عوض الان، ونفس النطق عندهم. نمر عندنا لا لتر او، ملي كتكون قدامها لا لتر ان حتى هي كتنطق ان، لكن بواحد الطريقه ديال بيناتهم، يعني ما كنفتحوا الفم ما كنغلقوا الفم، يعني كنطقوها ان. والمثال الثاني او زائد ام حتى هي لا ميم شوز كتنطق ان، صوف كو الاولى هذيك ان كنديرو ان والثاني كنديرو ام. فاش كنديرو ان كنديروها مع كاع لي لتر، ام كنديروها فاش كتكون قدام او ام كتكون قدامهم بي ولا بي ولا ام. اما المثال الثالث او قدامها او كتنطق او، هذيك بحال هذيك الاو ما كايناش كنطقوها او. دونك المثال على السطر الاول عندنا entretien، ان entretien مقابل تعني. ام emballage، emballage، emballage تعني غلاف. Europe، Europe، Europe أوروبا. نمر في بعض الحالات الحرف سي كيتنطق ك، يعني ان سي تساوي ك، سي تنطق ك، سي كنطقوها ك فاش كتكون سي من بعد منها واحد في هاد الحروف، يا اما يا اما او يا اما او. داكوغ اكرر، سوا سي كتكون قدامها او لا او او لا او. عندنا ثلاثه الامثله ديال كل حرف. سي قدامها او عندنا مثال كوموند، كوموند هي طلب. سي قدامها قدامها بلوتو قدامها كنقولوا كاماراد، كاماراد تعني صديق. سي قدامها او كنقولوا كوركوما، كوركوما، كوركوما كركم. يعني الفرق كتعطينا كوموند، كاماراد، كوركوما، كو. جيد. نمر كذلك في بعض الحالات السي تنطق اس، سي تنطق اس مني تنطق اس مني كيكون من بعد منها احد الحروف التاليه او او لا اي او لا y. ce sont des voyelles
mais pas tous les voyelles, ماشي كاملين. Certains, c'est E, I, Y. Par exemple, citron, citron, حامض. cycle, C plus Y, cycle, دورة تعني. centre, centre, مركز. جيد، نمر. و S في بعض الأحيان تنطق Z. donc S ننطقها Z إذا كانت وسط حرفين متحركين. إذا كانت S ما بين جوج الحروف فويل، والحروف اللي هما فويل هما عندنا كما سبق الذكر E و U و A I Y. إلا كانت عندنا S ما بين جوج لي فويل كتولي كنطقوها زاد مكتبقاش S. وإلا كانت S حداها S كتنطق S. دونك المثال على أن S كتنطق زاد عندنا 3 الأمثلة. عندنا فريز، فريز، فريز. نلاحظ هنا S توجد ما بين I والأو. الإي والأو. إي حرف متحرك أو لا فويل، أو حرف متحرك أو فويل. فريز تعني فراولة. المثال الثاني وازو، وازو، وازو. يوجد هنا خطأ في الكتابة، نسيت الحرف أ. وازو تعني عصفور. أو المثال الثالث أناليز، أناليز. نلاحظ في آخر الكلمة عندنا اس توجد ما بين إيغريك اللي هي فويل أو لا حرف متحرك، وما بين الأو اللي هي فويل أو لا حرف متحرك. أناليز، أناليز تعني تحليل. إلى هنا أصل إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. ما تنسونيش دعموني واشتركوا في القناة ديالي وفعلوا الجرس باش تعم الفائدة وتوصلوا بكل جديد. Donc on a arrivé à la fin de cette leçon. N'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne, d'activer la cloche et liker la vidéo. Et à très bientôt. Au revoir.